مشكلة الحياة أنها تحرض على التفكير السطحي. مجرد تمضية اليوم بسلام يتطلب جهداً شاقاً، ولهذا يولد الفقر الغباء والجهل. حتى لو لم تكن أنت الفقير، ولكنك تعيش في مجتمع أغلبه فقراء، لأن الناس تنشغل بلقمة العيش وتستسلم تماماً للسطحية. السطحية لا تتطلب جهداً، أما استيعاب تعقيد الأمور يضعها بحجمها الصحيح، ويحمينا من آلاف المفاهيم المغلوطة والسلوكيات السامة، ولكنها في نفس الوقت عملية مرهقة. والناس خصوصاً عندما يفكرون كقطيع وليس كأفراد، يبحثون عما هو سهل وبسيط وليس عما هو صائب. لهذا السبب نطلق الأحكام النمطية المغلوطة طوال الوقت على الناس. أنا ما فيني حب المسيحيين لأنهم بيقرفوا. لهذا السبب نرفض أي فكرة أو أي شخص يزعزع الاستقرار السطحي، بين قوسين حبس الناس بتهمة تهديد القيم الأسرية. ولهذا السبب ننحاز إلى تصديق أي فكرة راسخة بالفعل لتجنب عناء التفكير فيها والانسلاخ عنها.